أنا حبيت أطلع. إحنا ما متعودين نطلع نحكي لا بتلفزيون ولا بسينما، متحجبات ببغداد. عمري ما وقفت قدام شاشة وحكيت، بس أريد أدافع عن أخويا مظلوم، والله مظلوم. هو يحب العراق، يحب يمكن أزيد من العراقي، ويحب الجيش كأنما ابنه. يحب الجيش، راد يسوي أعظم جيش عراقي في الشرق الأوسط. كل ما دينه ومذهبه هو الجيش. وبالشمال يروح بالشتاء، كانوا ويا الضباط الإنجليز لما كانوا يدربون، هذا كان يدرب الجيش العراقي بالشمال العراق بالثلج. بالشتاء يروح وياهم مناورات ويشوف ايش دا يسوون الناجحين. هل هذا يسوى يسوون بي هيجي؟ هل يسوى انه يسوون باخويا هذا اللي ضيع شبابه 14 سنه؟ ما اقول حكم، يمكن حكم العراق لاجل العراق ولاجل فيصل، انه بدنا نتيجة تصير هيجي، نهايته هيجي تصير. لوش هالقد اذا واحد عدوه ما يسوي له هيجي؟ أنا كنت أموت على الجيش العراقي، ضباط العراق مفخورين بيهم. ورحنا بحرب فلسطين وقفنا وياهم، وكان عبد الكريم قاسم بمستشفيتنا بأربد. في الجزء الثاني والأخير من وريثة العروش، الأميرة بديعة تروي ذكرياتها عن أواخر أيامها في بغداد، وكيف أخطأها الموت فنجت، وعاشت لتحكي سيرة مملكة سادت ثم بادت.